السلام عليكم. اليوم غنشوفو كيفاش نكريو ان كونت في ازور. دونك باش نديرو هاد العمليه كنجيو نحلو جوجل، سهله مهله. كنحلو جوجل كنكتبو ازور بورتال، فوالا الراق كيتفتح لينا لو بورتاي ديال ازور وكيقول لينا الا بغيتو تكريو ليا ان كونت. كنختارو هاد الاولاني، اول ريزولتا كيعطينا، اول ولا الثاني ولا الثالث، كلهم راه ديال مايكروسوفت. راه جوجل ديال ريفيرونسمون راه كتقادو كتحط لك ديال لي سيت ديالهم هما الاولين. دونك ملي كندخلو لو سيت كنجيو هنايا هاد لابارتي فين كاين هاد الاخ الياباني ولا الصيني ولا الاسيوي، كنديرو كونت غراتوي، كليكيو عليها بالخضر. هنا كيقول لك راه نعطيوك تكريي واحد لو كونت ديال 12 موا دو سيرفيس غراتوي. هي ماشي غراتوي، تعطيوك واحد لو مونطون كتخدم به، وين سيب فوا كيسالي المونطون كيبداو يقطعوا لك من الفلوس، حيت انت كتعطيهم لا كارت بونكير ديالك. استرد البال ملي تكريو اون ماشين في ام عندهم وانت كدير دي تيست، ما تخليهاش خدامه، ما تخليهاش اكتيف، يعني ديكوميسيونيها، تحيدها تطفيها، ومن تطفيها عاد ديكوميسيونيها. غنشوفوا هذاك الشيء من بعد. هنا كيطلب لي ايميل، انا ديجا عندي واحد الايميل معاهم، ندير المراق @gmail.com. دونك كندخلو الايميل، لو مو دو باس نورمالمون انا مسجلو في النافيغاتور، حيت انا ناسي لي مو دو باس ديالي. لاباس بعدا تفكرهم، نقولو بقى عاقل عليه. دونك انا كندخل دابا، غيطلب لي معلومات نورمالمون ديال البطاقه، كارت بيشي. خصها تكون كارت بيشي فيزا، ما تكونش مسبقة الدفع، يعني فيها بحال قلتي مشارجيه، حيت كاينين هذوك لي كارت اللي كتعطيها كتشريها كتديرها لولدك وكيتشارجيها عليه. دونك هما 12 شهر عاطينك غراتويتمون 170 اورو ديال الكريدي، تيعطيوك المده ديال 30 يوم كتخدم بها. دونك حنا غندخلو لو نون دو جيتولار د لا كارت، يعني هو انا. هاد المعلومات خاصني واقيلا غنحيدهم من الفيديو حيت يعني. دونك هنا غادي ندخل المعلومات ديالي، سميتي، كنيتي، البنكه اللي معاها انايا، فوقاش اكسبيرا لا كارت، الرقم اللي تيكون في الظهر ديالها، لادريس، المدينه، كود بوستال اكسيتيرا، المنطقه. دونك هادشي كله غندخلو انايا. ايوا ومن بعد عاد نكمل وندير سويفون. هاد المرحله ما غنبينهاش اصلا، لا كارت ما عندي فيها والو، غير الناس كاين من بعض القراصنه، راكم كتعرفوا القراصنه كثارين، يبغي يجرب هذا الشيء، ولكن واخا يبغي يجرب ما غتصدقش ليه، غايقولوا له راه ميساج راه هذا، ولكن باش نتفاداو باش نمحنوش. ما علينا. منين درت المعلومات على البطاقه البنكيه ديالي، كيطلبوا لي كيقولوا لي واش انت موافق على هذا الشيء اللي درتي، انك غادي يحطي شي معلومات ديال البطاقه ديالك. نقول لهم عطيوني معلومات ونصائح، انسكريبسيون. دونك غادي كونفيرميو المعلومات ديالك. نورمالمون كيطلبوا من بعد رقم الهاتف ديالك، وكيصيفطوا لك فيه ميساج باش يفاليديو ليك لو كونت. دونك هما الان في صدد يقلبوا واش المعلومات اللي دخلت صحيحه ولا لا. لو كونت كيتكونفيغورا دابا في الكلاود. دونك vous êtes prêt à utiliser Azure. دونك هنا صافي راه دازت العمليه بسلام. En direct, regardez à la demande, sélectionnez une heure ou visionner à la demande. هي كيطلبوا لك انك تعطيهم معلومات باش يوريوك اون ديمونستراسيون. نقول لهم ديروا لي ديمونستراسيون في هذا لوغير هذا مزيانه. Vous fournissez quelques informations à votre sujet pour votre inscription. نديرو انا لا ديمونستراسيون نشارك فيها باش ناخذ معلومات اضافيه. ديجا انا عارف شنو، ولكن واحد يزيد يستافد معاهم. دونك صيفط envoyer. Donc regardez la démonstration, c'est bon. نهبطو لتحت.
Parlez-nous de ce qui vous intéresse dans votre prochain projet afin que nous puissions fournir des ressources et recommandations. Quel projet envisagez-vous de lancer dans Azure? Donc, modélisation d'applications, optimisation, migration, gestion d'utilisateurs, laquelle des propositions suivantes. دونك هادشي تقدروا ديروا داكشي اللي بغيتو باش اللي يعجبكم. حنا غنديرو اكسيدي او بورتاي. دونك انا غنأكسيدي لو بورتاي ديريكتومون، ما نكملش داكشي. بغيتو تكملوه نتوما كملوه، ماشي مشكل. هادي غير باش يبقاو يصيفطوا لك ميساجات بارابور لداك البوزوان اللي عندك. هنا كيدخل لينا الكلاود ازور. دونك غادي يدخل لنا لانترفاس دادمينستراسيون اولا الداشبورد. هي هذه الداشبورد، هنا فيها المعلومات ديال الحساب ديالك. Bienvenue dans Microsoft, nous allons vous faire une présentation avant que vous commencez. Donc حنا نقولوا له بدا لنا لا فيديو. تقول هنايا créer une ressource, créer rapidement une ressource ou afficher simplement le large éventail de services dans la place de manière de marché Azure. Suivant, l'accueil, afficher des informations claires rapidement, principaux services Azure, tâches courantes, ressources récemment utilisées. Donc هادشي كله غنشوفوه ما تسوقوش لهادشي. هنا تيقول لك كيفاش جاك لو سيرفيس، واش عجبك ما عجبكش، شنو الكومونتير اللي عندك على لو سيرفيس ولا اي سيرفيس. هنا تيعطيك دي زاليرت. المهم هادشي كله غنشوفوه كامل، كومون كريي دي في ام، كيفاش نديرو لود بالانسين، غنشوفو بزاف ديال الحوايج ان شاء الله. دونك تنتمنى الفيديو تكون عجبكم، مبغيتش نطول عليكم، تنشكركم ونتسناوني في الفيديو المقبل ان شاء الله. مع السلامه.